سلام سلام الزين، واش راكم؟ صلاح راكم ملاح. راني وليت لكم فيديو جديده. عبالكم عندي 4 jours ما درت لكمش فيديو، وانا لو كان نصيب ندير لكم chaque 2 jours، chaque jour une vidéo هكايا باش ما نطولش. L'essentiel بديت لكم la vidéo بحاجة حلوه، ربي يحلي ياماتكم، حاجة حلوة كيما نتوما. ودوكا نجو للبغرير اللي حكايته حكايه. شوفوا، درت واحد البغرير، après فسد لي، après سلكتو. Heureusement اللي جيت نعرف هكا نطيبو كامل، donc سلكتو. شوفوا البغرير، انا نعرف نطيبو، genre je suis professionnelle، مولفه نديرو، يخرج لي هايل الله يبارك. وتقدروا تقولوا تعلمتو وحدي، tellement c'est les recettes وكامل، تعلمت les astuces تاعو كامل وحدي. Donc شوفوا هنايا البغرير كنت درتو، شوفوا كيفاش خرج لي. خرج لي لاباس به الله يبارك، نتقبو كامل. Mais البنات، انا موالف يخرج لي خير من هذا، خير من هذا، parce que اليوم بدلت la recette، يعني la recette بدلتها، درت une autre recette، وراكم تعرفوا. Heureusement لي سلكتو sauvé تو. Donc هنا كنت نطيب فيه، شوفوه لي الله يبارك. وكانت هذه الحبة ال mignonne هذه الصغيرة ميني بغيره، هذه هي الاخرانية اللي طيبتها. وريت لكم غير كيفاش نطيب، طيبتها من التحت، يعني طيبتها محمرة تقدروا تقولوا. Mais البغير ماشي لازم تحمروه، يعني هو le fait برك يطيب ويتتقب، c'est bon تنحيه، parce que لو كان تحمريه بزيادة راح يتحرق تمتم. يعني هذا البغير فيه غير la pâte، ما فيش حاجة زعما طيب ولا. Donc هذه هي la quantité اللي خرجت لي، une quantité الله يبارك، تاكلي وتوكلي كيما يقولوا. اذا راكم intéressés نوري لكم la recette، نوريها لكم، بصح نوري لكم la recette تاعي ماشي هذه. بكم البنات، شوفوا la vidéo تاع نهار اليوم، ما درتهاش كاع في نهار واحد، donc صورت يعني شوية شوية كل يوم، وكل شيء درته لكم في فيديو وحده. Mais la vidéo حتكون بزاف يعني شابه، فيها des idées وكامل، تبعوا معايا باش تعرفوا. وهاي لك الكارثه، الحبة بغرير تاعي مع الاول كيفاش خرجت لي. عباكم تشوفوا هذا البغرير، on dirait تاع وحده jamais دارت يدها في البغرير، mais انا مولفه نديرو، donc sauvé تو. Mais شوفوا لي كيفاش خرج لي من الاول، كارثه. Donc البنات الصغار اللي راهم يتعلموا يطيبوا كامل، كي يفسد لك البغرير ما تزعفي ما والو، مع الوقت تعلمي كلش. كاع خسرنا وكاع عسينا. وكي كملت، شوفوا لي المنظر الجميل اللي كان يستنى فيا. هذه هي الضريبة كي تكملي الطياب، تسناك الكوزينه، لازم تخمليها وتنقيها. وهنا جيت نوري لكم كيفاش حنا نطيبوا البغرير. شوفوا حنا البغرير نديروا، ماشي كيفاش نطيبوه، كيفاش ن consommer وه، كيفاش ناكلوه. شوفوا حنا نديروا زبدة ولا la margarine ونديروا له العسل، mais انا ما كاش عندي العسل، donc درت له السكر. L'essentiel هكا حاجة حلوة باش يجي بنين. اذا عندكم سكر بني خير ديروه، parce que السكر البني هذاك شغل healthy خير من هذا، يعني صحي اكثر. وريته لكم من اللور الله الله. وشوفوا شوفوا، الصح كامل راهو في la crêpière. اذا ما عندكش crêpière ولا طاجين شباب، ما كان له كاع تعيي روحك تنوضي طيبي البغرير تاعك في مقلة ولا. وهنا البنات كانوا بقاو لي هكا شوية les bonbons، قلت نديرهم في هاد la petite boîte اللي راح نوريها لكم. العرايس، هاد la vidéo، هاد المقطع راهو ليكم نتوما باش تدو des idées. على كل حال، شوفوا البنات هاد التوزيعه هادي شحال الشابه. شوفوا هذه اجمل توزيعه شفتها لحد الان، mais sûrement تستقام غاليه. وشوفوا هذا البغرير تاعي اللي موالفه نطيبو انا، شوفوا الله يبارك شحال متقب، هو يوري روحو الله يبارك. اذا راكم intéressés ب la recette قولوا لي برك. وهنا كنت البنات رحت مسحت الكوزينه. شوفوا هنا عندنا une dalle de sol بيضة، ولا dalle de sol البيضة لازم تنقي وتعاودي وتوقفي عليها باش تبان. يتسمى النساء اللي يعجزوا ما يحبوش يكسروا راسهم، ما كان لاه ديروا dalle de sol بيضة. Après هنا جبت واحد la livraison، كنت commandé ت حجاب واسدال par internet من واحد la page فيسبوك، mais ما حبيتش نهضر لكم على هاد la commande حتى ومن بعد ان شاء الله ونشوف كيفاش، est-ce que non ولا لا لا، est-ce que oui ولا non، parce que صبت فيها واحد défaut. L'essentiel وهنا العشية كنا رحنا عند ماني. شوفوا كي نقول لكم ماني، c'est-à-dire ماني يمات ماما، parce que الاخرين كاع ماتوا الله يرحمهم. لقيت ماني كانت دير في كيك في موسكوتشو، donc قالت لي voilà وجدي لي ال glaçage تاعو. شوفوا هذيك chocolat Maxon، chocolat noir بزاف بنينه. انا en général ما نحبش chocolat noir، ما تعجبنيش، mais تاع Maxon elle est bonne، يعني لاباس بها. انا كنت ندوب فيها مع شوية حليب. انا en général ندوبها في bain-marie، يعني في حمام مائي، mais même هكا دابت لي بزاف هايلة، يتسمى شغل بزاف مليحة هذيك تاع Maxon. انا ماشي مالفه نخدم بها، مالفه نخدم غير بشوكولا تاع glaçage normal اللي تعرفوها كامل. Donc après هنايا درت لها crème dessert تاع شوكولا. شوفوا جات واحد le goût، même شوفوا لي la couleur، جات شغل هذاك glaçage miroir اللي يجي يشعل، mais glaçage miroir ما يجيش هكايا. هذاك شوفوا جات بزاف شابه وجات تلمع en plus. L'essentiel قلت لكم انا ماني، شوفوا ما عندهاش عروسه في الدار ماني، بصح والله مازالها على ديدنها طيب توجد، نروحوا ليها، تفطرنا تعشينا، الى وقت القهوة تحط لنا الله يبارك عليها. وهذا هو الكيك تاعها اللي درتو لنا. شوفوا الله يبارك حجم عائلي، درتو بال citron. شوفوا ال goût تاع ال citron مع الشوكولا تاع ال glaçage، واحد le goût بزاف بنين. après استقهوينا عندها. l'essentiel صورت لكم شوية هكا لقطات. شوفوا ما كاش كيما الاجواء العائليه. شوفوا صح هذوك les moments entre amis جايين شابين جايين cool، بصح والله كيما la famille ما كاش، surtout شغل les grands-parents تمتم راكم تعرفوا يكبروا من بعد يروحوا يموتوا الله يرحمهم ويخلوكم، يخلوا لكم ال vide والله. يعني ربي يحفظهم وربي يطول كامل في عمرهم. شوفوا كيفاش كلاصيتها وهكا درت لها هذاك الشكل تاع يدوب في الاطراف. ومن بعد ماني حطيت لنا هاد le café en poudre اللي يدير une mousse fine، يعني هذيك الرغوه الخفيفه، ماهيش une mousse كبيرة كيما تاع نسكافي. وهاو ليكم مع الاخر le résultat تاع هذاك le cake كيفاش طاب. شوفوه شي بنين، ما عندي ما نقول فيه. اذا كم intéressés ب la recette راني نوريها لكم. شوفوا هاد الموسكوتشو ما جاش يتفتت بزاف. شوف حنا ما نحبوش موسكوتشو لي زعما يطلق روحو كامل، mais هاد الموسكوتشو شغل جا خفيف، en même temps جا طري، ما جاش كاع ناشف، مع ال goût تاع ال citron كيما قلت لكم، يعني يعطيها الصحة ماني. وشوفوا هنا كانت قسماتو ولي كلاكلا ولي داق داق، يعني شوفوا خرجت لها واحد la quantité الله يبارك. voilà هنا كنا حطينا القهوة باش نستقهواو. عباكم شوفوكم تشوفوا la vidéo تاعي فيها 7 minutes وشويه. هذوما les 7 minutes نتوما يبانوا لكم شغل حاجة سهله، mais انا والله شوفوا باش نصور برك وندير montage، parfois la vidéo نعاودها 40 خطره باش نحطها، tellement شغل نحب la qualité تاع ال son تكون مليحه، نحب la qualité d'image تكون مليحه، parfois نغلط في ال montage. donc ما تنساوش تدعموني وديروا لي j'aime و commentaire. وهاي لك هذيك la mousse اللي قلت لكم تاع القهوة هذيك اللي تجي في الحليب بزاف هايله. شوفوا انا نموت على قهوة حليب. شوفوا معليش ما ناكلش ما نفطرش ما نتعشاش، بصح قهوة حليب لا لا، قهوة حليب c'est sacré، انا pour moi حاجة obligatoire. donc وريت لكم هاد la mousse، وهذه جابوها لها المانيا من l'étranger، ما راني نشوفها تتباع في les supérettes هنا normal، donc elle est disponible. هذه هي. وهنا مع الاخر كنا مولين للدار، وشوفوا لي السما شحال كانت شابه. شوفوا انا نحب هذا الحال تاع مور المغرب تاع الليل، انا j'adore لو كان نصيب نخرج غير في الليل، غير في الظلمة كيما يقولوا. donc هنا كنا مولين للدار وتعشينا، وهنا تخلص la vidéo تاعي. الا عجبتكم ما تنساوش تخلوا لي j'aime و commentaire. تهلاو في روحتكم، نتلاقاو في la vidéo الجايه. سلام.